من هذا المنبر انا باغي من هذا المنبر امير، انا باغيك تقول لي راني مسامحه. من هذا المنبر راني باغيك تقول لي راني مسامحه. شكون هو؟ هذا اللي ما انا ما فهمت. السيد انا جايك، هذا السيد اللي رسلهم للدار عند بوي الله يرحمه، هو général راه هارب دروك، راه في الخارج هارب بالقصير تاع الجندرميه راه هارب. وهو دروك راه عنده mandat، هو دروك راه عنده mandat d'arrêt، راه عنده داير له mandat d'arrêt، بيجروا موراه mandat d'arrêt. Bon، هاد السيد ما تخافش منه ولا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا إخواني في هذا الفيديو الحصري لأمير ديزاد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. إذا نجدد بكم الترحاب إخواني في هذا الفيديو، هذا البث المباشر الحصري لأمير ديزاد، حيث في حوار مع جزائري سيكشف أصعب ما عاشه أمير ديزاد مع هذا النظام وسوف يصدمكم. قبل أن نذهب لمشاهدة هذا الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس والتعليق بعد مشاهدتكم لهذا الفيديو. إن شاء الله سأعود بالنهاية وأعلق أيضا على كل ما سوف يكشفه أمير ديزاد. بزاف. معليش معليش امير، حاجه اللي زعما راك حاسس عليها وما تنساهاش، مرحلة فاتت عليك، ماشي شرط واحد جا ولا مرحلة فاتت عليك هكا، période فاتت عليك هكذا، عشت ايامات مرين. اه oui، لا نحكي صح. Oui. ايه. شكون تاع les périodes الصعاب اللي فاتوا عليا، باش تكون عارف، هي كاع متعلقين بالطريق اللي فيها انا، راك عارف. صح، à part ça. ايه، هذه هذا كنا نحكي لك، لا هذه نحكي لك حاجه، قلت لك انا هذه الحاجة زعما اللي هذه الطريق اللي فيها انا هي الصوالح اللي يبقاو لك trace في حياتك. صح، راه. L'affaire تاع نهار اللي صدموا على بوي الله يرحمه. الله يرحمه ويوسع عليه، الله يرحمه ويوسع عليه ويجعله من اهل الجنة ان شاء الله. هذه اللي اثرت فيها بزاف انا في الوقت اللي كان مريض، وصرات في وقت بوتفليقه كي صدموا عليه الدار. الله يرحمه ويوسع عليه. زعما انا انت حسيت L'affaire راني جاي، l'affaire متعلقه، عيط لي، كنت ناس خايف هذاك الوقت. ناس خايف في وقت بوتفليقه والدنيا والحياة مرونة et tout. راك تعطيها انت في 2018، راك حاصيها. نحسيها، سبحان الله، نحسيها غير امس. هي الناس قعدت خايفه، عيط لي واحد جارك تعرفها، انت تعرفها مليح، مات الله يرحمه ويوسع عليه، لا نقول لك شكون. عيط لي قال لي امير راني معاك بالربح ولا بالخساره. اول مرة تسمى نقول اول مرة كان بيناتنا هكا الاخر، بس اول مرة وين هضرنا قصرنا كيف كيف، قال لي معاك بالربح والخساره. ومن بعد عيط لي موراها، عيط لي ودار لي كاميرا لقيتها عند بوي الله يرحمه. الله يرحمه. هو الشيخ عز الدين الله يرحمه. الله يرحمه ويستعين. الشيخ عز الدين تعرفوا تاع الشقة. ايه ايه. هيا روح عند الوالد الله يرحمه ويوسع عليه، كان ربي حي ذاك الوقت، كان مريض. في هذيك ال période هي اللي شوية اللي نضريت فيها انا، parce que كي كان بويا كون يكون كان بصحته هو كاع normal، تما كي كان مريض وعلى فراش الموت et tout، هذيك اللي شوية اللي بقات لي في بقات في معليش، الله يرحمهم كاع ولا يسمح لهم. من هذا المنبر انا باغي من هذا المنبر امير، انا باغيك تقول لي راني مسامحة. من هذا المنبر راني باغيك تقول لي راني مسامحة. شكون هو؟ هذا اللي ما انا ما فهمت. السيد انا جايك، هذا السيد اللي رسلهم للدار عند بوي الله يرحمه، هو général راه هارب دروك، راه في الخارج هارب بالقصير تاع الجندرميه راه هارب. وهو دروك راه عنده mandat، هو دروك راه عنده mandat d'arrêt، راه عنده داير له mandat d'arrêt، بيجروا موراه mandat d'arrêt. Bon، هاد السيد ما تخافش منه ولا اللي تخاف منه انت. لا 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 لا. Parce que انا زعما. إيه لا معليش امير، انا غير زعما سقسيك صافي هذه ساعة est-ce que انت راك نادم ولا ما راكش نادم؟ زعما راك حاس روحك بلي انت راك دايرها ولا راهم ظالمينك ولا مانيش فاهم، راك نادم ولا ماكش نادم؟ علاش تندم؟ قلت انا بالك زعما مانيش عارف انا. ما تندمش عمرك، شوف، عمرك ما تندم على انك دافعت على قليل، عمرك ما تندم انك دافعت على قليل ولا على قليله ولا على يتيم ولا على زوالي ولا على مغبون ولا على حراق. قلت انا بالك تقول لي امير اسمعني، قلت انا بالك تقول لي انا كنت في السبب، بالك درت السبب ذاك لبوي، قلت انا بالك هكا نقولوا نفسك نباتك. بوي الله يرحمه وسع عليه، كان قبل كاع ما يجوا عنده، قبل ما يطيحوا عليه، الحمد لله كان راضي عليا وكان على باله كاع واش راني ندير وكان encouragé ني، الله يرحمه ويوسع عليه، كان encouragé ني و jamais c'est-à-dire حس mais تنضر انت كي تشوف طاحوا على بوياك وكبير وراك عارف انت راك ولد دوار، انا ولد دوار، راك تعرف. معليش امير، ذاك هي تصفية حسابات، ذاك هذه خدمتهم امير. انا ما نجمش نعرف امير، انا ما نجي لا معك لا معهم امير، هذه تصفية حسابات. درك انا ما نعرفش هذا السؤال خاطيني. درك واش نقول لك، ربي هو اللي راه عالم بك وبهم. Voilà. كيف بدات وكيف دخلت مانيش عارف. اما لا هذيك هي كي جبت لي انت قلت لي حاجة اللي الاخر اللي هذه اللي بزاف. واه. هذه. المسامح كريم، والله المسامح كريم امير، المسامح كريم، المسامح كريم، ربي ويسمح. والوفاه تاع الوالد تاعي ربي يرحمه هي ثاني زادت شوية ضرتني في ديك ال période. ما حضرتش. عندها عامين وكاع ماشي ما حضرش. بيك ما تشوفهاش هذاك الوقت، كنت 8 سنين ما شفتوش قبل ما يمات، عندها عامين، كان عندي 8 سنين، الله يرحمه ويسعده، عندي 8 سنين ما شفتوش. راك عارف ما تحضر ما تدفنوا ما تشوفوا. معليش امير خويا، الوطن تاعنا رحيم وحنين والمسامح كريم، وان شاء الله ما يكون والو، ان شاء الله تجيك حاجة تمسح كلش ان شاء الله والله. نقول لك حاجة باش ديرها مليح في راسك خويا حمزة، والله ما هي قضية تاع انتقام، ماهيش قضية زعما تاع انتقام بين انت راني ننتقم ولا على بوي الله يرحمه ولا والله والو. الله يرحمه. انا قبل ما يتوفى كاع بوي الله يرحمه ويوسع عليه، كانت الحرب شاعله بيناتنا، اليومين هذا جا على الحرب، ولكن المهم ما ندخلوش في ال politique، ما ندخلوش في مشاكل. إيه لا والله انا خاطيني السياسه، انا بغيت نقول لك اللي غبناتك وصاي، انا خاطيني وخاطيهم. ما ندخلوش في ال politique تاعنا. زيدوا زيد امير، bon قول لي 1 2 3 viva l'Algérie. شوف l'Algérie، كي تقول 1 2 3 viva l'Algérie ماشي قضية تاع قلب، ماشي قضية تاع لسان، قضية تكون crachée في قلبك البلاد. كي تكون crachée لو ما هذه 1 2 3 هذا اللسان راه يهضر، بصح كي تكون بلادك في قلبك الداخل، كي تكون بلادك في قلبك crachée في قلبك الداخل هو الصح. لو ما كي تقول معليش امير بيسمعها من عندك انا امير. قادر، شوف هي قادر منا وانا نقول لك بلساني 1 2 3 viva l'Algérie حتى القرن الجاي ما نحبش. انا بغيت تقولها لي من قلب امير، انا بغيت تبرد لي وتقولها لي من قلب امير، هذاك ما بغيتش انا سابي نقول لك. بلاد، اسمع لي خويا العزيز. بلاد كي تكون crachée داخل في قلبك هو الصح، ماشي اذا نقولها ونبقى غير نعاود فيها وتقول فيها 1 2 3 1 2 3 1 2 3. ماهوش بلاد كي تكون crachée داخل، كي تكون تسكنك البلاد، ماشي تسكن فيها، كي تكون هي ساكناتك هو الصح. لو ما اللسان يجيب دروك واحد ماشي عارف منين، راهم كاع راهم الناس كاع يقولوا 1 2 3 viva l'Algérie، ماشي غير الجزائريين، mais ça veut pas dire بلي يبغوها. تجيب واحد brésilien يقول لك هذاك ال drapeau، يقول لك بصح ما يبغيهاش، فهمني ولا ما يعرفهاش كاع. كاين اللي يقول، كاين شفت بالك شنو هو يقول 1 2 3 viva l'Algérie، والله ما يعرفها وين جاية في الخريطه، ما يعرفهاش وين جاية، بصح يقولها لك. mais المشكلة معليش امير، est-ce que انت تقولها ونسمعها من عندك ولا ما نسمعهاش؟ Bien sûr، انا نقول لك، شوف يا انا نقول لك تحية الجزائر بها بشعبها وتحية الشعب الجزائري هو الصح، فهمني؟ لو ما الله يسلمك. هذه اللي كنت نحوس عليها امير، هذه اللي كنت نحوس عليها. بصح اسمح لي، قلت لك لازم يفهم خويا حمزة حاجه. حنا علمونا الشعارات، نهضروا بالشعارات، بصح الداخل ما كان والو، فاهمني ولا لا؟ قلت لك كاين ناس معليش امير. تجيب روسي يقول لك تحية الجزائر، ما يعرفهاش وين جات في الخريطة في. معليش امير، انا شغل هذا غير هذا التحدي تاعي، انا والله ما نعرف السياسة والله ما ندخل فيها، وانا ربي هو اللي حاسب اللي دار، شو اللي خدم ولا اللي خسر. امير اللي خدم ولا اللي خسر ربي ان شاء الله يتوالاه، فهمني كيفاه؟ انا يا كل واحد شوف يا حمزة، كل واحد ال domaine تاعه. على بالي، انا والله ما نخرب. شوف انا واحد انا شوف نفهم، انا واحد كي يكون واحد يخاف على روحه، واحد يخاف على عائلته، واحد يخاف على بوزلوفه، يخاف يعرقلوا غدوه في passeport. لا يا خويا العزيز، 10 سنين حراق، انت عندك 3 سنين تاع حرقه. واه. 10 سنين حراق. واسمع، ونجري انت بالك راك normal مريح في مارساي والدور وتسركل normal، نجري من بلاد لبلاد والعصابه دايرتك cible، فيزياتك وحطتك في ال cible direct. وتتنقص بلاصة وقتها باش يفهم خويا، ماشي يعني نفهم خويا، نحسن نعاون خويا. انا شوف حمزة بلا ما تهضر لي. على بالي امل. شوف انا اصلا كنت في ذاك الواد اللي فيه انت ما نعرفش. انا اصلا كنت في ذاك الواد اللي راك فيه انت، انا ما نعرفش، فاهمني كيف؟ ما نعرفش شكون اللي قابض ذيك وشكون اللي ذاك كيسموه واللي قابض الفلانية واش من عام، وهذا كان دوك الصوالح ما نعرفهمش نهائيا والله، ما غير نعرف انايا. ما يحشيها لكش واحد كيجي يقول لك واحد 1 2 3 for l'Algérie، يحشيها لك هو من الداخل يبزنس بها، خاطر كاين بزاف اللي يقول لك 1 2 l'Algérie وداير لها business. بارك الله فيك خويا سمير، كاين اللي داير هاد. طيب معليش امير، انا غير بغيت نعرف امير برك. افلا افلا. شوف امير خويا، انا غير داخله في التحدي بغيت نعرف. اسمع اسمع اسمع، بوتفليقه كان يقول تحية الجزائر وكاع، صح ولا لا؟ واه. يا اخي كي طاح قالوا لي عصابة ولا ما قالوهاش؟ والله ماني عارف امير، انا والله ما نتفرج في الصوالح، والله ما نعرفهم. والله ماني عارف وقتاش كان حاكم وقتاش مات، والله ماني عارف. قالوا عليه عصابة. والله ما امير، انا الصوالح، شوف خويا والله الصوالح ما نعرفهم نهائيا. فهمني. امير، اسمع لي امير، امير امير امير، ساعة ساعة، انت حر امير، اسمع لي امير، انت حر، راك فاهمني كيف؟ انت حر وانا حر، كيما انا نقول لك انا صح، انا نبغي بلادي وتحية للجزائر ونموت على بلادي، وعندي ناس معينين نبغيهم بغرض في الحكم ولا خاطر الحكم، وعندي ناس نكرههم فاني كيما انت، وعندي، فاهمني كيف؟ mais ما باش نكلاشيهم ولا نجبد سماواتهم ولا انت خارج volontaire ولا خارج فاهم في عينها. انا هذو الصوالح خاطيني وخاطيهم. انا الناس داو لي حقي وسمحت فيه، داو لي هكا حقي داو لي وسمح لي، parce que ما فاهم، parce que ما نقدرش نرجعو، غير نهدر ولا ما نهدرش ما نرجعوش. سي حمزه، انا نفهم خويا، انا قلت لك انت تمتم، انت تمتم وانا نفهم. لا معليش، شوف امير، امير ان شاء الله لا يرجع الماء المجرى. انت مشكل. لا يرجع الماء المجرى امير، لا لا. انت مشكلتك الكبيره، انت مشكلتك انا غير معمرة. العصابه اللي عندك في راسك هي قضية زواج. العصابه تاع اللي بغاوش يزوجوا، هو ال problème اللي عندك. اقسم بالله لا عندي problème تاع مرا، خاصني مرا، والله يعاون كل واحد، واللي يدا ولا ظلم ولا مش عارف اش دار، الحمد لله كاين عدالة الهيه. à part ça ما ندخلش روحي، ما فاهمني كيف؟ حقنا راه قدامنا وما طايقين نجيبوه، ماشي لا نروح للناس نعافرهم. صح، الله يحسن العون. والله العظيم هذه إيه، والله هذه غير صافي، غير بغيت نسقسي خويا. إذا شكرا لكم متابعي القناة الأعزاء الأوفياء لمتابعتكم لهذا الفيديو بالكامل لأمير ديزاد ووصولكم إلى نهاية هذا الفيديو. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي واغفر لجميع المتابعين والمشاهدين والمسلمين الأحياء والأموات. إذا إخواني، كما تابعتم معي في هذا الفيديو، هذا البث المباشر الذي كان لي، عفوا، الفيديو الذي كان حصريا لأمير ديزاد، تكلم عن أصعب اللحظات صراحة التي عاشها مع هذا النظام، لأنه عاش كثير من اللحظات الصعبة في صراعه مع هؤلاء الفاسدين، لأنك عندما تواجه نظام فاسد وعندما تواجه فاسدون فإنهم يستعملون جل الطرق وكل الطرق فقط لإسقاطك، لا يهمهم أن تكون أخلاقية أو غير أخلاقية، المهم هو أن ينهوا عليك. كثير من المرات في لايفات نشرناها في القناة، يعني تكلم أمير ديزاد عن كيف حاول هؤلاء الفاسدين أن ينهوا عليه وأن يقتلوه باللغة العربية، يعني أن ينهوا حياته، لكن لولا ألطاف الله لكان أمير ديزاد في خبر كان. يعني صراع كبير يعيشه دائما أمير ديزاد للأسف. لهذا يجب على الجميع أن يدعم أمير ديزاد ويستمر في دعمه حتى النهاية. لا إله إلا الله، سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إذا إخواني، وصلنا إلى نهاية هذا البث المباشر أو الفيديو القادم إن شاء الله. لا تنسوا الاشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس وتعليق. لكل ما شاهدتم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.